الموصل ليش ما بيها ملعب؟ اليوم محافظة نينوى ليش ما بيها ملعب؟ راح اتخبل، عقلي راح يجن. ليش ما بيها ملعب؟ اليوم محافظة نينوى لازم يكون بيها من اكبر الملاعب اللي موجودة بالعراق. اليوم نادي الموصل راح يلعب كل المحافظات العراقية، وهو بالموصل ما عنده ملعب. ولا حد يجي يقول لي والله عندنا ملعب وراح يكمل. من كنت انا صغير اسمع بهذا الحكي وكبرت وما كمل الملعب. يمكن انا راح اتبرع بملعب اذا ظلت الوضعية هيجي. ابو جنة راح يتبرع بملعب النادي الموصل. يا اخوان، قسما بالله من كنت صغير وكبرت وبعد ما كمل الملعب. اليوم نطالب ببناء ملعب ضخم على مستوى العراق بمدينة الموصل. ليش اليوم نادي الموصل راح يلعب كل المحافظات العراقية مع اعتزاز لكل المحافظات العراقيه، ونادي الموصل ما عنده ملعب يلعب به بالموصل؟ ليش؟ اريد افتهم. بالاضافة، اليوم اللي صار بدهوك، احنا كلنا اخوان، ماكو فرق. سوء فهم صار يجوز، اجتهاد شخصي من كم شخص. نبقى اخوان، ندعي المحبة والاخوة والتسامح والترابط الانساني بين جميع اطياف الشعب العراقي، وبخيل الما يصلي على محمد وال محمد. وندعي يعني يسوون لنا ملعب على مستوى العراق داخل الموصل حبيبه. ترى الموصل تستاهل، والله الموصل تستاهل.